فيه رجال يحبون أن يتطهروا، فيه رجال. وعلى فكرة كلمة رجال لا تعني الذكور، وإلا لمنعنا النساء من دخول المساجد. إنما الرجال هنا يعنون إيه؟ أصحاب الهمم، أصحاب الهمم، الناس اللي عندها تطلع إلى الخير وعندها حب لطاعة الله سبحانه وتعالى. فيه رجال. عارف مرة واحد كان بيقول على كلمة رجال دي، بيتكلم يعني عن، بيعارض بقى الأئمة الكبار زي الشافعي وأبي حنيفة، يقول هم رجال ونحن رجال، هم رجال ونحن رجال. فرد عليه واحد وقال ليس لنا من الرجولة، صحيح هم رجال ونحن رجال، لكن ليس لنا من الرجولة إذا ما قيس أحدنا عليهم إلا الذكورة. ليس لنا من الرجولة إلا الذكورة. زي ما تقول ذكر بط وذكر وز، في ذكر راجل ما تفرقش. لكن رجل دي كلمة كبيرة، كلمة كبيرة تحتاج إلى صاحب همة، صاحب مبدأ، صاحب قيمة، صاحب بصمة، صاحب، عشان يبقى يسمى في عرف الإسلام إن هو إيه؟ رجل. هم الرجال، وعيب أن يقال لمن ليس على مثل صفاتهم رجل. طيب، يقول ولقد شاهدنا في عهد الطفولة كيف كانت المساجد مراكز لانطلاق للحركات الوطنية ضد المستعمرين الفرنسيين، يلجأ إليها زعماء الجهاد ضد الاستعمار وضد الصهيونية. طبعا انتم عارفين الجزائر وتونس ولبنان كانت كلها مستعمرات فرنسية، وكانت مصر والسودان كانت مستعمرات إنجليزية، وكانت إندونيسيا هولندية، وكانت ليبيا إيطالية، كلهم وزعوا تركة الرجل المريض زي ما سموها كده. فكانت الانطلاقات بتيجي منين؟ بتيجي من المساجد. وبتجد مثلا حركة زي السنوسية، حركة قادها أحد العلماء، كان بيبني زاوية اسمها كده الزاوية على الطرق العامة، فيها المسجد وفيها أماكن المبيت وفيها أماكن التدريب على الفروسية وفيها أراضي زراعية يقوم المجاهدون بزراعتها ويستغنون بها عن غيرهم، وفيها فكانت الزوايا دي كانت انطلاقات. وأحد أعمدتها الرئيسية كان الإيه؟ كان المسجد. كان المسجد. يلجأ إليها زعماء الجهاد ضد الاستعمار والصهيونية. وإذا كنا نرى، شوف بقى، نرى تعطيلها اليوم عن قيامها بوظيفتها الكبرى، فما ذلك إلا ذنب بعض الخطباء من الموظفين المرتزقين أو الجاهلين الغافلين. واحد ما بنعيش يقول لك على قد الوزارة تدينا أنا بديها. يا عم تطول في الصلاة شوية ولا تطول في الخطبة شوية، والله على قد ما بدون أنا بديهم. فأصبحت المسألة عبارة عن إيه؟ وظيفة يرتزق منها قد إيه؟ خذوا على قدكم وما إلى ذلك. ويوم يعتني منابرها ويؤم محاربها دعاة أشداء في الحق علماء بالشريعة مخلصون لله ولرسوله ناصحون لأئمة المسلمين وعامتهم، يعود للمسجد في مجتمعنا الإسلامي مكان الصدارة في مؤسساتنا الاجتماعية، ويعود المسجد ليعمل عمله في تربية الرجال. طبعا يمكن حضراتكم ربما رأيتم بعض المساجد في العصر الحديث كانت تعرف بدعاتها. كانت تعرف بمين؟ بدعاتها. يعني من تاريخ قديم شوية من السبعينيات مثلا كنت تبص تلاقي مسجد عمرو بن العاص كان بيخطب في الشيخ محمد غزالي. كان مسجد عين الحياة في دير الملاك يخطب في الشيخ عبد الحميد كشك. كان مسجد مثلا أنصار السنة يخطب في الشيخ جميل غازي. كان مسجد الجلاء يخطب في الشيخ عبد اللطيف المشتوري. كان مصطلح معروفة مساجد. مسجد أنس بن مالك في المهندسين يخطب في الشيخ إبراهيم عزت رحمه الله جميعا. فتجد كان في مساجد معروفة لدرجة ان مسجد أنس بن مالك مثلا كان محطة اسمها محطة اللواء. بعد ما الناس كثرت وبان ترداد المسجد، فين أنس بن مالك؟ الأتوبيس كله مليان رايحين جامعة اسمها الشيخ إبراهيم، فسموها محطة أنس بن مالك. وإلى يومنا هذا، إلى يومنا هذا. فالمساجد في حين إنه المسجد مسجد ضخم فخم، عندما فرغ من خطيبه المشهور لم تجد أحد يأتي ليصلي فيه للأسف الشديد. يوم يعتني منابرها ويؤم محاربها دعاة أشداء في الحق علماء بالشريعة مخلصون لله ولرسوله ناصحون لأئمة المسلمين وعامتهم،
يعودوا للمسجد في مجتمعنا الإسلامي مكان الصدارة في مؤسسات الاجتماعية، ويعود المسجد ليعمل عمل في تربية الرجال بإخراج الأبطال وإصلاح الفساد ومحاربة المنكر وبناء المجتمع على أساس بتقوى الله تعالى ورضوانه. والحقيقة الأمل الكبير في إخواننا إن ربنا بيكرمهم وبيدعوا على دين الخير في مثل هذه المعاهد، إنه جاي حافظ قرآن ودرس علم شرعي، ويعني المفترض إن هو زي ما خد يعطي. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليه. طب أنت تفقهت في الدين، خدت ماذا بقي بعد أن تأخذ؟ تعطي. بلغوا عني ولو آية. يعني لو حفظت آية مطلوب منك إنك أنت إيه؟ تبلغها. بلغوا عني ولو آية. ماشي؟ واحد كانت مكتوبة مرة على المسجد كده، فواحد بيقول له مش هتصلي في الجامعة، أنا المسجد كاتبين عنه بلغوا عني ولو إيه؟ بلغوا عني ولو إيه؟ فافتكر إن ده بقى البلاك ليست شغال، ما راحش الجامعة، قرر حاجة غلط. بلغوا عني ولو آية، وقال ليبلغ الشاهد منكم الغائب. فإحنا محتاجين إن إحنا نجد من أبناء المعاهد وأبناء الدراسات اللي ربنا فتح بيها علينا في معاهد إعداد الدعاة تحت مسميات كثيرة، منها هذا المعهد بتعلم الناس القرآن وتحفظ الناس العلم وبيدرسوا على أيدي متخصصين. طيب ماذا بعد ذلك؟ والحمد لله دي كانت يعني طبعا فتحة خير كبيرة جدا. زمان مثلا ما كنتش تلاقي معهد دعوة في كل مصر غير معهد الجلال اللي كانت عاملاه جمعية شرعية في السبعينيات وكده. تعالى دلوقتي النهارده ما شاء الله بالمئات، وفي كل مكان في القرى وفي النجوع وفي كل المحافظات موجود معاهد إعداد الدعاة. والجمعيات الخاصة أيضا بدأت تنشئ معاهد إعداد دعاة. فمش عايزين يبقى بس مجرد تلقي علم، نحن نريد إن شاء الله أن تكون النية متجهة أن ربنا يكرمنا ويكرمكم ونبقى لسان خير ودعاة حق بإذن الله تبارك وتعالى. وده الأمل في الله سبحانه وتعالى ثم فيكم. والعلم بالتعلم. العلم مش كاس بيشرب فيبقى عالم علامة وبحر فهامة وترعة مليانة زي ما بيقولوا، لا، العلم بالتعلم. وكثير ممن تسمع لهم الآن في قنوات فضائية أو في غيرها ناس مجتهدين تلقوا العلم بطريقة بسيطة واجتهدوا، وربنا سبحانه وتعالى فتح على أيديهم، وإن لم يكونوا متخصصين تخرجوا من الأزهر لكن أخلصوا للعلم وفرغوا أوقاتهم لتحصيله، ووجدوا بفضل الله تبارك وتعالى في العلم ما يغنيهم ويكفيهم. فإحنا محتاجين إن شاء الله تبارك وتعالى أن ربنا يكرمنا ونجد من خريج معاهد إعداد الدعاة أو معاهد العالمين أو أي معاهد تنشأ تحت هذا المسمى، نجد منها إن شاء الله تبارك وتعالى إخوة وأخوات يكونون ويكن روادا ورائدات للخير في الأماكن التي ينطلقون منها. هو الكلام اللي بعد كده عن المؤاخاة وعن الكتاب الذي عقد بين المهاجرين والأنصار من ناحية، وأيضا الوثيقة التي عقدها النبي صلى الله عليه وسلم لحسن الجوار فيما بينه وبين اليهود. يعني مش عايزين يعني نكتر الكلام قد ما يكون الهدف بتاعنا من خلال اللقاء مش مجرد معلومة، إنما نتواصى جميعا إن احنا لا تفوتنا صلاة في المسجد ككلام كلمنا النهارده في المسجد، ونرتبط رجل قلبه معلق بالمساجد. شوف، رجل قلبه مش جسمه، رجل ايه؟ قلبه في 7 الذين يظلون لا تحت ظل عرش من ظل الى ظله، رجل قلبه معلق بالايه؟ بالمساجد، فلا يخرج منها الا وهو ينوي ان يعود اليها. وهضرب لحضرتك بعض امثله من حياه السلف الصالح. كان سيدنا عبد الله بن عمر اذا فاتته صلاه في جماعه يحيي ما بين الوقتين. يعني لو فاتته الظهر يجلس الى العصر، فاته العصر يجلس الى المغرب، واذا فاتته صلاه العشاء في جماعه يحيي بقيه ليلته. ده نوع من انواع ايه؟ ده التعزير، يعني بيعذر نفسه انه ما يسابش جماعه. وكان واحد تاني
إذا فاتته صلاة الصبح في جماعة يصبح صائما لله، يصوم اليوم ده لله سبحانه وتعالى. هو ما كانش له صيام ولا حاجة، إنما تفوته صلاة الجماعة في الفجر يصبح صائم لله. تعرف كان مين اللي بيجي يصحيه بقى؟ مين اللي بيجي يصحيه؟ الشيطان هو اللي يصحيه. يقول له قوم يا عم صلي. أنا كده هتصلي فهتصلي وتصوم؟ لا قوم روح صلي. يقول لك واحد راح المسجد بره، راح المسجد فتعثر في حفرة، فلقى واحد كده جاي يشيله ويسنده لحد باب المسجد وسابه وهيمشي. انت مين؟ قال له انا ابليس. قال طب ابليس بيشيلني ويوديني كده يعني؟ قال له عندما وقعت في المرة الأولى غفر الله لك نصف ذنوبك، فخشيت أن تقع مرة ثانية غفر الله لك ذنوبك كلها. هو الشيطان مش هيجي يعني يجي حبا فيك للصلاة انك انت تقومك، حبك في انك تصلي، الا اذا انت كان عندك همة وعندك فعلا حرص وحب. ودايما الواحد عشان يحافظ على الجماعة ولا تفوته ابدا يعمل ايه؟ دايما يعمل حسابه بدري باستمرار، يستعد للصلاة قبل الصلاة. لو انت حرصت على انك انت تدخل الصلاة المسجد قبل الاذان، حرصت على كده ورحت الجامع بدري، هتلاقيك بتصلي تحية المسجد، صلي السنة القبلية، وعندك وقت تقعد تقرأ قرآن وكل حاجة، وفي الصف الأولاني صلي جماعة وسنة بعدية لو حبيت، وتمشي والجماعة 100%. إنما طب استنى شوية، طب خلينا إيه يعني، هي جت على لازم نروح على الأذان، طبعا الأذان أما نسمع الأذان مثلا يبدأ بقى إيه خط الحرص يتراجع شوية. لكن خد بالك، كل ما تحرص على النوافل، تحرص على التبكير، تحرص على المبادرة، كل ما بتدي لنفسك دافع ان الجماعة ما تفتكش. انا اذكر بعض اخواننا ربنا يبارك في الجميع، في مرة كنا في مشوار وهنلحق وهنصلي العشاء، كان معانا سيارة يعني صلاة العشاء. طب يا عم والله هنلحق والله، وكان لازال في وقت الصلاة وهيتجنن على الايه، على انه واول ما دخل المسجد كانت لسه الصلاه لم تقام. الحمد لله بقيت حسيت من خلال الاهتمام ده ان واحد لو عنده هذا الحرص مش هتفوته بقى لا تكبيره احرام، ولا هيفوته انتظار الصلاه على الصلاه، ولا هتفوته جماعه خالص باي حال من الاحوال. انت لما تحرص على النوافل بتدي حصانه وصيانه للفرائض، لكن لو اهملت في النوافل يجي الشيطان يشتغل على الايه؟ على الفرائض بقى، ما انت اهملت في النوافل. فاحنا عايزين نحرص على اداء الجماعه ونتواصل ان احنا نروح مبكرين. انا كنت مثلا بتكلم واقول والله الواحد نفسه يحافظ على القران الكريم ويدي القران الكريم بانتظام وما إذا لو حافظت على الطريقه اللي بقول عليها دي، انك تروح بدري المسجد، وبدري ممكن قبل الصلاه مثلا بنص ساعه مثلا. انت لو انت حابب حاجه معينه، حاببها قوي ومتعلق بيها جدا، وفي ميعاد معين هتيجي فيه قبلها بسنه. اللي بيحبوا الكوره بيروحوا النوادي قبل المنتشر قد ايه؟ ساعتين وثلاثه. واخد بالك من بدري، ويمكن يبقى محصور مش هيخش الحمام مخصوص. الصلاه ينادى لها ود من طين وود من عجين، وكله همه على انه ايه جاي يسعد بشويه اللهو واللعب اللي هم بتوع الكوره دول، لانه حبيبها. فلو نحن احببنا الصلاه واحببنا المساجد واحببنا القرب منها والجلوس الكثير فيها وتعلقت قلوبنا بها، ونقضي اوقاتنا في المسجد. المسجد عامل زي واحد في غرفه انعاش، لا بقى لا تقول لي ميكروبات ولا جراثيم ولا اي حاجه، قاعد في المسجد لا متبرجه ولا كلمه في غيبه ولا فحش ولا شيء، انما وانت قاعد في المسجد يا بتقرا قران، يا بتسبح الله، يا ماسك مجله اسلاميه ولا كتاب اسلامي بتطالع فيه، يا اما قاعد. ومن كان في انتظار الصلاه فهو في صلاه. وان احدكم لتصلي عليه الملائكه ما دام في مصلاه، تقول اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ما لم يحدث فيه، ما لم يؤذ فيه. واحب البقاع الى الله في الارض المساجد.